Maghreb Music. Ça fait plaisir. انا عمري ماذا بيا من اللحظة c'est pas facile. عندي وحدة عزيزة عليا ديرك amour ça fait plaisir. انا عمري ماذا بيا c'est pas facile. عندي وحدة عزيزة عليا. وين كنتي دارقة بشحال قاعد نزيد سيدي ربي بنتي عمري حتى فات الحال بكيتيني جرحتي قلبي. وين كنتي دارقة بشحال سيدي ربي بنتي عمري حتى فات الحال. الزول في اللونيت ما يسمع الزول مقران. Bonsoir à toutes et à tous. Pour les amateurs de la balle ronde, ceux qui veulent suivre le match PSG au Parc des Princes avec Montpellier, le coup d'envoi vient d'être donné à l'instant même. Donc PSG Montpellier, le match c'est parti maintenant pour les gens qui veulent suivre ce match. الناس اللي يحبوا يتبعوا مقابلة باريس سان جيرمان ومونبليي الماتش بدا درك بعد. Donc à l'instant même في الدقيقة هذه بعد بدا الماتش. في الماتش يتلعب في حديقة الأمراء Parc des Princes. Voilà. Donc je ne sais pas si Delors joue aujourd'hui parce que je ne sais pas, je n'ai pas vu maintenant, mais après je vous le dirai. C'est un match très dur pour Montpellier, hein, donc voilà, je ne sais pas, sauf surprise. Hein, donc le PSG complet, Di Maria, tout le monde est là, de ce que je vois. Voilà. Alors, أزول فلاون، أزول مقران، راح نتكلموا هالعشية هذه على كما عارفين كما قلت لكم ديما نهضروا على الناس اللي راهم يدعيو للحراك وخرجوا وديروا مننا. Alors حنا نحبوا ديما نقولوا للناس كونوا عاقلين، حنا نقولوا للناس كونوا عاقلين parce que على بالنا باللي هذا الحراك هذا ماهوش راح يجيب حتى حاجة، au contraire au contraire au contraire راح يجيب الا المشاكل للبلاد وراح يجيب المشاكل للناس. الناس تظل تروح في الحبس، الناس تظل peut-être يصرفوا مشاكل اللي يقتلوهم، peut-être يضربوهم، peut-être كلشي يصرا. Alors pour ce soir, on va parler comme d'habitude sur les gens qui appellent toujours à manifester, hein, ce qu'on appelle nous le Hirak, qui a débuté depuis plusieurs mois, donc il y a plusieurs années, mais il a été stoppé par le coronavirus. C'est le coronavirus, c'est vrai, c'est un virus qui a fait beaucoup de dégâts, mais il a quand même, c'est grâce à ce coronavirus que le Hirak a pris fin, mais il y a toujours des gens qui soufflent sur les cendres, hein, ويقولوا للناس il faudrait sortir, il faudrait sortir, il faudrait faire, il faut faire tomber le régime, il faut faire tout. Ces gens-là ne comprennent pas que si ce pouvoir qui est en place, qui est un pouvoir policier, tombe, alors donc Si ce pouvoir tombe, alors on n'a pas de chance, nous les démocrates, pour arriver au pouvoir. On n'a pas de chance. C'est-à-dire on n'a pas de chance, non, mais on n'a pas les capacités, on n'a pas les moyens, on n'a pas les gens qui pourraient voter pour nous, on n'a pas des citoyens, comme on dit, mûrs, hein, qui réfléchissent et qui disent qu'il faudrait arrêter avec ces 50 ans qu'on a passé avec un pouvoir policier et d'aller vers la démocratie. Oh, bien au contraire, on a essayé pendant les années 90 et on a échoué, on a vraiment échoué de justesse à la guerre civile. Bon, la guerre civile a été à l'époque là, parce que les terroristes ont tué plus de 200 000 Algériens, sans compter les 16 000 disparus, sans compter les femmes violées au nom de l'islam. Alors, comme je vous ai dit la dernière fois dans la précédente vidéo, alors maintenant, tous les facteurs nous disent que peut-être, on va avoir des années 90 bis. On va les avoir. Moi, je croise les doigts pour ne pas encore tomber dans ce piège. Après, c'est le peuple qui est perdant et ce sont les gens, comment on dit, les pauvres qui vont payer. Parce que les gens qui appellent maintenant à manifester, ces gens-là veulent par tous les moyens arriver au pouvoir, même sur le dos des milliers de morts. Alors donc, ce que je voulais vous dire, c'est que, attention, attention, même les gens hein, qui poussent pour faire tomber les responsables actuels, ils savent pertinemment qu'ils ne parviendront jamais à aller au pouvoir. Jamais, jamais, jamais. Pourquoi? Pour la simple raison que maintenant, on voit bien que soit ce sont les gens qui depuis 50 ans sont au pouvoir, ceux qui instrumentalisent le passé révolutionnaire qui restent en place, ou ce sont les intégristes islamistes qui viendront prendre leur place. Et en tout cas, même si on va aux urnes, ce sont les islamistes qui vont gagner. Ce sont les islamistes. Pourquoi? Parce que, comme je vous ai dit, le peuple a été endoctriné. Le peuple a été endoctriné. Il ne votera pas pour les démocrates, il ne votera pas pour les républicains, il ne votera pas pour les gens de gauche qui disent qu'il faudrait faire un État laïque. Non, ils voteront soit pour ceux qui parlent toujours de la guerre d'Algérie, du passé révolutionnaire, des moudjahidines, de tout ça, hein, ou soit ils voteront pour ceux qui disent que le bon Dieu leur a demandé de faire un État islamique. Voilà. Alors donc, à la place de ces gens-là, à la place de ces gens-là, moi je dirais, il faudrait cesser de manifester. Il faudrait tout d'abord, comme on dit, préparer le terrain, comme on a dit la dernière fois, parce que tous les facteurs nous disent que en cas du chute de ce pouvoir, ce sont les intégristes qui prennent, les islamistes qui prennent les rênes du pays. حبيت نقول لكم باللي الناس à chaque fois نعاود لكم هاد الناس اللي يقولوا الناس اخرجوا وراكم طيحوا هاد الناس اللي راهم في السلطه دركا او المشكل ماهوش يطيحوا الناس هادو في السلطه, il faudrait نخمو. انت تكون عندك par exemple ما على باليش voiture وتقول انا نبيعها بالشي اللي كان نبيعها باش نروح نشري واحده اخرى, mais كي تبيعها بالشي اللي كان بالشي واحده اخرى لازم تشوف ال prix d'abord, لازم تشوف قداش راح تبيعها ولازم تشوف كيفاش راح تلقى voiture اخرى اللي راح تقدر تشريها. ماهوش نطيشو هكاك la voiture نطيشها باش بعتها كيما قال واحد ومن بعد نروح نلقى des voitures غاليين ما نقدرش نشري ولا ما نلقاش. Donc non يا جماعه, قبل ما تروحوا وتقولوا حنا نطيحوا ال pouvoir هذا خموا الساعه شكون راح يجي. ما تجيوش تمسخروا بينا حنايا قال حنايا من بعد نتفاهموا في بعضنا ما كانش منها. راه هي هذه كلها لعبه نتاع الناس اللي حابين par tous les moyens يرجعوا الفيس. Il faut هذه faudrait ما نقولوها وما نخافوش. Il faudrait نقولوها كيما قال واحد ونكونوا صرحاء مع بعضنا. راهو الناس اللي اليوم يدزوا فيكم يقولوا لكم اخرجوا، حتى من الناس اللي في ال pouvoir بعد او ماذا بهم تخرجوا، الناس اللي اخرين في ال pouvoir ماذا بهم تخرجوا، parce que على بالهم باللي 90% راهم ما يجيو لا l'RCD لا FFS لا حتى حزب، même يكون نديروا حزب دوك تجيبوهم كل حجاج، راهم ما يفوتيوش عليهم، راهم ما يفوتيوش عليهم. راهو لو كان يروحوا الانتخابات soit جماعة ال FLN راح يترافيكيو لهم ال pouvoir هذا باش يخرجوا هما، واذا جا في ال FLN ان شاء الله لو كان صح c'est vrai راهم فوطاو عليهم كما قال واحد رسميا، ما يقبلوهمش الشعب، ما يقبلوهمش الشعب. ما يقولكش، يقول ما قال لك احنا نحبوا التغيير، موش يقول لك نحبوا تغيير انت تجيب له ديما لا فلان لا فلان لا فلان لا فلان لا فلان، ما تصلحش يا ناس. حتى الدول منا ومنا عادوا يكرهوا من هذا لا فلان، كرهوا قال ابن عمي لا فوق تبقى ديما لا فلان ولا اما نحي les partis كاملين خلاص. قال اخويا ما كان حتى parti، خليو بكري parti unique كما قال واحد كما كان بكري وخلاص. اخويا هاو عندنا فرد parti ديما لعاب حميده ورشاب حميده وخلاص. ما يصلحش يا الناس، ما يصلحش. لازمنا نروحوا للتغيير، لازمنا نروحوا للتغيير، والتغيير ما نروحولوش n'importe comment كيما درنا في التسعينات. في التسعينات بغينا نروحوا للتغيير mais ما جبناش كيما قال واحد les bases اللي رايحين نقدروا كيما قال واحد نعولوا عليهم باش نغيروا صح، ما كانش. اليوم كيما راكم تشوفوا راهم يكذبوا عليكم الناس وما نعطيولكمش واش راهو صاري في وسط البلاد، ما نعطيولكمش شكون هما اللي قاعدين يمانيفيستيو. راهم les manifestants كاملين هذوك النهارات انا وصاحبي انا نقولوا 80% وهو يقول لي 95%، قلت له صح عندك الحق راهم 95% اسلاميين، mais انا حبيت نقص برك 95 باش ما نقولوش 99. ونعطي لكم هذوك النهارات اذا تحبوا زيد نعطي لكم التصاور نتاعهم pour voir باش ما عادش الناس يفوكم ولا يتمسخروا بكم ولا يقول لكم باللي راه غدوه كي نديروا احنا في بعضنا نتفاهموا، هات غير نحيو العصابة هذه ومن بعد احنا في بعضنا نتفاهموا. يا ولدي العصابة هذه ولا نتوما العصابة هذه ولا هاد الناس اللي رايحين يجيو. دوك نعطيكم شوية وتشوفوا هاد الناس هادو اللي راهم يوجدوا في رواحهم باش يجيو غدوه كي نديروا انتخابات، شكون هما اللي راح يخرجوا الناس هادو وراهم خرجوها. يعني حتى الناس هادو اللي في السلطة او ماذا بهم يجيو هاد الناس هادو هما اللي يربحوا، خاطرش الناس هادو محال باش يخليوهم يحكموا، محال impossible. Premièrement الجيش نتاعنا ولا قوات الامن نتاعنا ما تقبلش باش يجيو هادو ال pouvoir، parce que الناس هادو ذباحين، الناس هادو حابين يرجعونا الاف السنوات من اللورا. وزيد لو كان نتاعنا حنا يضربوا النحو ويخليوهم يجيو كما قلت لكم والله ما يعيو الطيارات نتاع l'OTAN يبومبارديو في الجزائر. ونزيد نقول لكم انا رانا منعنا منها في التسعينات، منعنا منها خاطرش الشيء اللي كان راح باش يضربوا افغانستان كانوا راح يضربونا حنا. ونقول لكم tout de suite وسهلة مهله علاه كانوا راح يضربونا حنا في التسعينات نتاع الفيس، مازالوا باش يديروا ال second tour مازال ما بداوش، واخي ربحوا صاي راح يحكموا الحكم normalement، راح يحكموا هما باش يديروا هما حكومة. ومن بعد ولاو راحوا العنف ولاو يحبوا ينحيو خلاص كيما اسمه الدولة ويديروا دولة اخرى. هذه هي علاش ولاو ما خلاهمش يروحوا، parce que ما حبوش، قالوا لهم روحوا ديروا حكومة، قال لك لا ما نديروا لا حكومة لا والو. هذه اول انتخابات نزيهة واخر انتخابات. حابين يقولوا كي l'Iran يديرون دولة اسلامية، هذه هي. على هذاك الناس ولاو الشعب ولا خرج وكيف اسمه العسكر دخلوا وقالوا ما كانش فيها خلاص، ما كان ni deuxième tour ni troisième tour. حتى الدول منا ومنا من بينهم فرنسا قالوا لهم حبسوا علينا المهزلة هذه، حبسوا علينا المهزلة. كيفاش انتم تجيبوا لنا الناس حابين يرجعوا الجزائر كاملة terroristes؟ ما تصلحش. Donc عليهم نقول لكم ان كنا راح يضربونا حنا وما يضربوش افغانستان، parce que كنتشفاو في التسعينات كي بدا الفيس بعد ربح شكون اللي بداو يجيو؟ حتى من l'étranger بداو يجيو. الغنوشي هذا اللي لهنا كان جا لهنا في الجزائر وكان قاعد في الجزائر وكان راقد عند الجماعة في الجزائر تاع الفيس، وكان ثاني بن لادن باش يجي اسامة بن لادن باش يلحق، كان راح يخرج من السودان باش يجي الجزائر وكانوا يستناو فيه باش يجي الجزائر. وما عشرات نتاع الناس هذوك المخربين هذو الاسلاميين اللي جاو من l'étranger كلهم كانوا في الجزائر، بقاو غير يستناو فيه بن لادن. Imaginons الوقت هذاك ما حبسش ال deuxième tour وجا بن لادن وداروا الدولة نتاعهم هذيك اللي يقولوا عليها دولة اجراميه، ها هما يقولوها دولة اسلامية انا نقولها دولة اجراميه، وضربوا les deux tours jumelles هذوك وبن لادن عندنا حنا. ما كانوش كانوا راح يدخلوا علينا حنا يفسدوا الجزائر. هاو جاب رب العالمين كي حبسوا هما ال deuxième tour هربوا، غنوشي هرب راح للانجليز، بن لادن ولا راح لافغانستان، وهاكم شفتوا واش صرا في افغانستان. donc اذا حبيتوا ما تسمعوش الانتهازيين، هم كانوا اخرين انتهازيين، ماهمش des islamistes، كانوا اخرين بعد des démocrates انتهازيين، وكانوا اخرين واش يقولوا des républicains انتهازيين. هما يحبوا يخلطوها وخلي تخلط، حبوا يخلطوها، حبوا. كانوا اخرين راهم يحلموا بالتقسيم الجزائر، كانوا اخرين يقول لك حنا نخرجوا la Grande Kabylie تخرج وحدها، كانوا اخرين. هذو كلهم غلطين. انا نحترم اللي واش راهم يهضروا، بصح ما نروحوش معاهم، ما نروحوش معاهم. حنا ما نحبوش نقفلوا نقسموا الجزائر، الجزائر تبقى وحده. ما نديروش كيما دار السودان. السودان خشتو كيفاش قعدوا راحوا داروا طبقوا الشريعة، تقسم السودان على زوز ومازال كي راح يتقسم على 20. حنا الغلطات هذو ما نديروهمش، محال. خاطرش كي تقول لي نخرج la Kabylie تخرج وحدها، حتى الشاويه يقول لك نخرجوا وحدنا، وحتى من مزاب يقول لك يخرجوا وحدنا، وحتى جماعة ال sud يقول لك نخرجوا وحدنا. donc هذه مش لعبه، هذه مش لعبه. الناس ضحات باش libér ات الجزائر، ماهوش باش كيما قال واحد نروحوا نقسموا البلاد، ماهوش باش نروحوا نقسموا البلاد، non non ما تصلحش. donc انا نعتلكم ونقول لكم باللي الناس راهم هذو تاع الحراك كاملين راهم des islamistes، راهم des islamistes رباو حتى ولاد صغار ما حضروش العشريه كما يقولوا هما السوداء هذه ولا الحمراء، وجابوهم وزيد هذو جابوهم. وحنا بعثنا حتى شوفوا كاين ناس راحت، حتى راحوا ناس خلوهم راحوا للخارج وراحوا، وكيما راحوا ما راحوش باش يقراو العلم ولا راحوا منا، راحوا باش يزيدوا يتعلموا l'intégrisme ويتعلموا ويجيو. انا البارح شفت فيديو فيها واحد الناس غاضوني، جزائريين غاضوني مبلوكيين، mais تشوفوا حالتهم تقولوا الناس كيما هذو اذا جاو راح يجيو يديروا لنا مشاكل اخرى كيما داروهم لنا في الاخرين. شوفوا هاد les étudiants تاعنا حنا اللي راحوا زعما des étudiants، الناس يبعثوا les étudiants la Grande-Bretagne، الناس يبعثوا les étudiants لكندا، الناس يبعثوا les étudiants كيف اسمه لفرنسا، الناس يبعثوهم كيف اسمه للدول المتقدمة باش يقراو العلم وباش كيجيو نستفادوا منهم. واش حنستفادوا من هاد الناس هادو من فضلكم؟ اسمحوا لي نكون نعتم لكم. هادو الناس مبلوكين ويطلبوا باش يدخلوا للبلاد. بسم الله الرحمن الرحيم، السلام عليكم. هذا نداء إلى السلطات المعنية من قبل الطلبة الجزائريين العالقين في ماليزيا، ويطلبون من السلطات المعنية الإجلاء في أقرب وقت ممكن. تفضل أشرف. بسم الله الرحمن الرحيم، السلام عليكم ورحمة الله. خاوتي احنا طلبة جزائريين في ماليزيا، رانا عالقين هنا منذ مدة، تقريبا عندنا الآن 14 يوم في الحجر داخل الجامعة. شوفوا كيفاش هاد الناس مساكن، هاد الولاد هادو مساكن، سمحوا لي، هاد الناس مساكن، هاد الولاد هادو مساكن، تشوفوهم كيفاش يغيظوا ولا غير يغيظوا. هاد الولاد هادو مساكن حتى هما ضحايا، هادو ce sont des victimes. هاد الولاد هادو مساكن، خاطرش هاد الولاد هادو normalement كي كانوا باش يروحوا كان ما قال اخويا ما كانش ماليزيا، ما تروحليش لماليزيا يا اخي، ما تروحليش لماليزيا، انا نبعثك تروح l'Europe، انا نبعثك تروح تقرا في l'Europe باش تقرا لي تجيب لي العلم، ما ديريش la Malaisie، ما عندك ما دير في ماليزيا. هاكم تشوفوا كيفاه مساكن وجوههم كيفاش باللحيه، كيفاش منا كيفاش منا، هادو تعودوا عليهم يجيبوا لنا حاجة يا جماعة البلاد هادو. هاكم تشوفوا هما بعدهم مساكن، هما بعد sont des victimes هاد الولاد هادو. مع هادو كيما قال واحد plus les écoles نتاعنا اللي قاعدين يخرجوا حتى هما في راهم يقريو ويخرجوا في ويفورميو في الارهابيين، وزيد لهم الحراك اللي راهو كيما قال لي الطفل صاحبي ما عادش تقول واش يقولوا راهي 95%، وعنده الحق 95%. دوك نعطيكم شوفوا كيف الحراك هذو اللي يحبوا الناس باش يحكموا البلاد، شوفوهم يا جماعة وردوا يخبروا. هذا هما الحراكيين اللي تحبوا يجيبوا لنا، ينحيوا لنا هذه العصابة هذه. ها هذو هما اللي تشوفوا فيهم يحبوا ينحيوا العصابة ويجيو الناس هذو هما تعولوا عليهم، راح نفوتيو لكم على la FFS ولا على RCD ولا على ال parti تاع لويزا حنون. هذو هما les partis اللي عندنا، ما عندناش حنا حاجة اخرى، ما عندناش حاجة اخرى. دوكا ضربه قاسية كبيرة لمونبولي، وين حارس المرمى تاع مونبولي il a été expulsé، طردوه parce que il a fauché quelqu'un en pleine surface. كان مبابي، oui مبابي كان باش يخرج وحده face à face وخرج من الكول تاعو، و كيما قال واحد il a été fauché. Donc voilà، راح يلعبوا في 10 مونبولي. هنا تزيد تصعب المهمة نتاعهم، خلاص تزيد تصعب المهمة نتاعهم. الحارس المرمى يغادر في الدقيقة 18. كيما قلت لكم الناس هذو كل نتوما ما تشوفوهمش وما نعطيهم لكمش، هذو ما نعطيهم لكمش، نتوما نعطيكم لكم غير هذوك 4 ولا 10 ديمقراطيين هذوك اللي يتكلموا ويقولوا باللي حنا رانا نحبوا نحيو هذو ونحيو العصابة ونحيو العصابة، alors que هما كل متفاهمين على الجزائر مسكينه باش يحطموها. نزيد نعطي لكم بزاف اللي تحبوا تشوفوا، اذا تحبوا تشوفوا راهي كاينين، mais هما هذو عمرهم ما ينعتوهم، parce que على بالهم باللي لو كان ينعتوا هذو الشعب يقول لك، كانوا اخرين يقول لك كيفاش تاع خرجنا منها بالذراع ونروح نوليو ليها. هاي نزيدو نشوفوا سيدي، تفضلوا تفضلوا سيدي. كما شفتوا الناس هادو هما تاع الحراك اللي حابين يطيحوا كما يقولوا هما ال pouvoir، يحاوزوا هادو اللي عيطوا لهم هما بالعصابه، وهادو هما اللي تسناو فيهم يديروا لكم un pays démocratique، un pays développé، un pays كي فرنسا وكي الانجليز. هادو هما اللي تسناو فيهم يا ناس، هنعلو الشيطان هذا. donc لو كان خلينا الفيس مالا في التسعينات حكم وخلاص، وعلى نروحوا يصراو مصرى 200,000 قتيل وما نعرف قداش ومنا باش نزيدو نعاودو نجيبو الناس هادو، باش نعاودو نروحو نجيبو الناس هادو، mais نعلو الشيطان. Bon نزيدو نشوفو، كانوا بزاف des الاخرين، نزيدو نروحو نشوفوهم كيفاش، شوفوا الناس كيفاه هادو راهم درك راهموش في التسعينات باش نفهموا مليح. تفضلوا. هذو كل يا ناس راهم ما ينعتوهم لكمش وما يقولوا لكمش بلي هو واش صاري في الجزائر وفي قسنطينه وفي وهران، ما يقولوا لكمش، ينعتوا لكم غير quelques، حتى في التلفزيون تقول متفاهمين على الشعب، متفاهم. Bon الشعب نهضر على 20% الشعب، 80% راهم c'est des gens كل كيما هذو، une mentalité داعش. هاد الناس هذو اللي كنتو تشوفوا فيهم دركا، انا نعطي لكم التصاور نتاعهم هما بعد، هذو جماعة الفيس هما بعد اللي راهم كيما قال واحد، استناو تشوفوه في هذه بعد، تشوفوهم كيفاش كي التسعينات، كيف كي التسعينات. خلينا نعقب شوية parce que ما عنديش الوقت. شوفوا يا ناس كيفاش، شوف اسمحوا لي hop باش نعطي لكم باللي راهو on dirait رانا في التسعينات. Regardez vous allez voir، تقول حنا في التسعينات يعني. ما اسمحوا لي hop، كانوا ناس يعيطوا لي، من بعد نعيط لكم ان شاء الله. اسمحوا لي. Bon، كانوا ناس يعيطوا لي، اسمحوا لي. Hop. شوفوا كيف يصليو في الطريق، شوفوا كيف كي التسعينات، c'est la même chose. ها regardez. والحلل بها الحور تنادينا بصوت. شوفوا، اللي يقول احنا في التسعينات، alors que هذه ما عندهاش même pas 6 شهور، ما عندهاش même pas 3 شهور، راه ما عندهاش. او كي يحبس الحراك، juste كي يحبس الحراك على جات كورونا. Regardez. والرسل بها أبطال أمتنا بها شهداؤنا الأول فيا من قد سبقت إلى جنان الخلد ترتحل هنيئا ما ظفرت به هنيئا. راك تشوف كيش يبكي، راك تشوف، شوف. هنيئا أيها البطل، وداعا أيها البطل، أيها البطل لفقد. Donc يا ناس، كيما شفتوا، mais attention، ردوا بالكم، راهي كاينه مؤامرة كبيرة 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 على الجزائر باش يرجعوها للتسعينات. كانوا حتى الناس اخرين راهم في السلطة دركا، ماذا بيهم هاد الناس هادو هما اللي جا راح يربحوا. علاش؟ Parce que على بالهم بلي الناس هادو ما همش راح يفوتوا، ما همش راح يفوتوا. وقالها لي ويحيى خطره، قالها لي، قال لي هات يدك، وحكمت له يدو، قال لي والله ما يفوتوها. و c'est vrai، ما يفوتوش. علاش؟ Parce que على بالهم باللي رايحين يحبسوا الانتخابات ورايحين تخش بعضها ورايحين ديك الساعة نرجعوا كيما قال واحد، كيما هذاك المجلس هذاك اللي داروا هذاك provisoire، ونبقاو ديما هكذا وما نخرجوش خلاص من الازمة هذه، ما نخرجوش. وهذو الناس هذو الاسلاميين هذو هما سبايب بالجزائر، هما سبايب، خاطرش لو كان ماهمش هذو، ال pouvoir هذا راح ça fait longtemps. ال pouvoir هذا راه عنده تقريبا ما عرف قداش، 20 سنة ولا 30 سنة كي راح هال pouvoir هذا، خاطرش ال pouvoir ما ينجمش قدام les démocrates، parce que على بالهم les démocrates عندهم برنامج، ماهمش كيما هذو. ما عنده هذا البرنامج نتاعهم، واش هو؟ هو تطبيق الشريعة الاسلاميه. وكي تطبيق الشريعة الاسلاميه، est-ce que دوكا راح يخدموا معاك الدول الاوروبيه؟ تخدم معاك كي دير الشريعة الاسلاميه؟ شكون راح يخدم معاك؟ مع من تخدم؟ تخدم وحدك؟ كيفاش تبقى؟ علاش شفتوا اليوم l'Iran؟ Heureusement que l'Iran c'est un pays كيما مش كيما نتاعنا حنا. Heureusement que l'Iran اليوم عنده معول على روحو هو. حنا غدوه الصباح غدوه الصباح vous croyez باللي كاين كيف اسمه، كي يديروا الدولة هذه نتاعهم هما الاسلاميه، راح نخدموا مع les Européens ويخدموا وتجي فرنسا ونخدموا معاهم ونخدموا مع les Européens، مع l'Occident، ونخدموا مع les États-Unis d'Amérique ونوليو كيف. شكون كاين دوكا مطبق الشريعه؟ شكون كاين؟ كاين السعوديه. السعودية هم حبيبه les Américains، وعلى بالهم باللي بلاد صغيره، ما يعطيوهم في les chèques وما يعطيوهم، c'est normal، الناس تجي تحج عندهم ومنها يعطيوهم في الدراهم. كاينه افغانستان، راكم شفتوا واش راه صار في افغانستان. كاينه هذه l'Iran. L'Iran c'est un pays كيما قال واحد، لو كان خلاو هذاك كيف اسمه الشاه d'Iran، اليوم راهم troisième puissance ولا deuxième puissance du monde. Mais حنا الناس الحليب اليوم ما لقيناش وحبيتوا نعطيو الجزائر الاخر. سمحوا لي. Ça fait plaisir. كان عمري. نزيدو نعطيو حنا كيف اسمه الجزائر لهاد الذباحين هذو، نمدو الجزائر حنا للذباحين هذو يحكموا الجزائر. ها خموا خموا برك. الناس كي يشوفوني نهضر كيما هكا دوك يقول لك السيد هذا راهو من جماعة النظام ولا من جماعة ال pouvoir ولا ما يخلصوا فيه باش يهضر الهضرة هذه. Mais خموا، انا ماني مع النظام، ما نحب يقعد هذا النظام هذا، ماني ضد النظام، انا خاطي خلاص. Mais انا كصحفي نقول لكم يا ناس، راهي كاينه مؤامرة على الجزائر وخموا مليح. قال bon، imaginons اليوم نديروا احتمال، نديروا كيما قلت لكم دوك النهارات، نديروا احتمال كيف اسمه هذا كيف يقولوا تبون ها يحط الاستقالة نتاعو ولا يقول لهم يا جماعة bon اخويا، روحوا ديروا كيف اسمه، روحوا ديروا انتخابات، اعطيونا شكون راح نجيو، اعطيونا وحنا نروحوا معاكم وين بغيتو، اعطيونا شكون راح نجيو. Bon يا اخي، لازم كي يجي واحد ال pouvoir، ماهمش راح تبون راح يجي يمد الفاتح لهاد الجماعة اللي تاع الحراك، دوكا هاكم يا جماعة روحوا حكموا الحكم. يا اخي يقول لكم روحوا ديروا انتخابات. ها اذا درنا انتخابات نزيهة وشفافه، هادو هما اللي راح يجيو، ما نكذبوش على روحنا خلاص. هادو هما الغشي، الغشي هو اللي راح يفوتي. شكون راح يفوتي؟ يعني نفوتيو حنا 10 من الناس، حنا les laïques حنايا 10 من الناس، les démocrates 10 من الناس، les républicains 10 من الناس. شكون اللي عنده الغاشي؟ جماعة le FLN باسم كيف اسمه le passé révolutionnaire، يهضروا باسم الثورة ومنا ومنا، هذوك يلموا الغاشي والجمعيات وهذو منا ولاد الشهداء ولاد المجاهدين، المنظمات هذو اللي مالفين هذو يترافيكيو ويلموا الغاشي. هذو هما. واذا الانتخابات مشات قد قد، eh bien c'est كيف اسمهم هذو سميلي، هذو هما اللي راح يديو الانتخابات، هذو هما راح يديو انتخابات. جماعة هذو، جماعة السفه هذو الذباحين، هذو هما راح يديو انتخابات. donc اذا انتم حبيتوا تمدوا كيف اسمه الجزائر للذباحين، eh ben روحوا مدوهم للذباحين. انا على بالي بلي الناس اللي حبت تخلي الجزائر حبوا يمدوا الفتح لهذو الناس هذو هما. donc انا نقول يا ناس نعلو الشيطان، فكروا مليح قبل ما ديروا حتى حاجة، فكروا ومعليش ما كانش مشكل. حنا معنا الناس هذو ما حبيناهمش يقعدوا، déjà لازم كيف اسمه لازم التبادل على السلطة، ساعة هذو ساعة هذو، ساعة la gauche ساعة la droite ساعة كيف اسمه هي ماشية. mais ما تجيبليش انا واحد كيما قال كيما لا فلان من 62 وهو فلان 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 فلان، حتى ولو راه يجي ماهوش بال trafic، الناس كرهوا منه، يقول لك يا ودي لازم شوية تغيير. كيفاش التغيير؟ تجيب لي تنحي لي لا فلان تجيب لي الذباحين، mais c'est pas possible، mais c'est pas possible يا ناس. donc حنا نقولوا حاجة، كاينه حاجة وحده، اذا حبيتوا باش ان شاء الله الجزائر تكون جزائر جديدة، واذا حبيتوا ان شاء الله باش بحول الله باش نخرجوا من هذا ال tunnel هذا المظلم اللي دخلنا فيه، راهو لازم تكونوا عقال، لازم تكونوا عقال وتفهموا باللي حتى كي تخرجوا على بالكم يستر ربي ديما ما يكونوش مشاكل. mais الله لا يقدر كما قال واحد déjà في تونس بعد الناس خايفين، قال لك حنا خايفين الارهابيين رايحين يستغلوا الفرصة هذه نتاع التكسار ونتاع منا ونتاع منا، وكاش ما يديروا حاجة يقتلوا الناس وتدخل بعضها تونس. حنا ثاني كيف كيف هذو الناس اللي جاو خارجين اخرج برك وقال يتنحاو كاع وتنحاو، هذو الناس انا pour moi ce sont des gens irresponsables، irresponsables. parce que علاش واحد كي يهضر responsable يقول لك اخويا معليش انا مادام بلادي في الخطر انا نحب الساعة، non هو يقول لك كيما قالوا تسمعوا فيهم كيفاش يعيطوا احنا ولا نتوما، يعني اذا ما كانش حنا ولا نتوما، ما كانش فيها لا هك لا هك، ما يقولكش حنا نخليو مروحنا مادام البلاد راهي في الخطر ومادام المشاكل ومادام ومنا، لا يهضروا كي شغل par exemple غدوه كي يتنحى ال pouvoir هذا صحيح راح يجي un pouvoir démocrate ومنه ومنا، وهذو هما الناس اللي راهم اللي كنت نعتلكم فيهم، هما غدوه الصباح اللي كان يكون فيها انتخابات هذو هما اللي راح يفوزوا، واذا فازوا هذو الله اكبر على الجزائر، راحت الجزائر. donc ان شاء الله ما يلحقوش، وان شاء الله الناس تفيق، وان شاء الله ثاني الناس هذو الغاشي هذا اللي ما على بالوش اللي يقول لك انا نحي هذو باي طريقه وخلي اللي جاجه، هذه ماهيش هضره، هذه ماهيش هضره، هذه هضره نتاع لا مسؤولية. خاطرش واحد قبل ما يدير حاجة يفكر، يقول لك يا سيدي نحيها الناس هذو نحيهم، معليش راح نحيهم، mais في بلاصة الناس هذو شكون ندير؟ شكون راح ندير؟ شكون راح يجي؟ يا اخي لازم نديروا انتخابات، وكي نديروا انتخابات هاي نجيبوا كيما قال واحد ما باليش انا اي دولة تشرف على الانتخابات ما يكونش فيها ال trafic، اذا ما يكونش فيها ال trafic هذو هما اللي راح يجيو، هذو هما، وكي يجيو هذو نخليوهم يديو الحكم ويروحوا. وعلاش ما خليناهمش في التسعينات مالا وخلاص، هما ما كانوش يموتوا الناس، هما d'abord يقتلوا الناس، déjà قالوها كي نحكموها نصفيو بزاف، نحن نصفيوهم كيديروا كيما في l'Iran كيف كيف، الجوامع يردوهم كيف اسمه des abattoirs، الجوامع يردوهم des abattoirs، بصح au moins ما نكونوش في 200,000، non 200,000 و 16,000 واش تخريب واش صرا، ولا اليوم الارهاب مازال، ونزيدو نروحو نعاودو نرجعو نفس السيناريو، نفس السيناريو، ويقول لك لا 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 هذو ما كاش منها، وكي نحكموا حنا مع بعضنا ونشوفوا كساع نتفاهموا علمانيين واسلاميين ما كاش منها. ah bon هكا داروا نتاع مصر، هكا تاع مصر نهار كي خرجوا العلمانيين مع الاسلاميين وحكموا في الدين بعضهم وجيو خارجين، قلت لهم يا جماعة attention ما تحكموش، ال crocodile راهو حكم مع يد كيف اسمه الخروف ويمشيو مع بعضهم. كيفاش يا ابن عمي؟ جيب انت هاي معليش انا نسال فيكم اي واحد، تقبل انت نجيب ال crocodile ترقد معاك في السرير؟ تقبل؟ ما كاينش منها، ما كاينش منها. ال crocodile كي حتى يبكي ويقول كان ما صاي ومنا ومنا راح يقضيك. حتى الاسلاميين هذو كيف كيف، وشتو كيفاش يا اخي داروا عليهم، يا اخي داروا عليهم، داروا عليهم كيما قال واحد وخلاص. وباريس سان جيرمان تفتح باب التسجيل عن طريق مبابي دقيقة 35. الهدف الاول لباريس سان جيرمان. راح تكون صعيب الحال على مونبولي اليوم، déjà يلعبوا في 10، راح تكون عليهم صعيب الحال. voilà، هذا هو الهدف الاول من مبابي، الهدف الاول، voilà. Ouais. Alors, le Paris Saint-Germain vient d'ouvrir la marque par Mbappé à l'instant même. Voilà. Voilà. Le gardien de but est sorti, mais c'est un but. Voilà. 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 On joue la 35e minute de jeu à peu près. Voilà، باش ما نزيدش نطول عليكم اكثر ونخلي الناس تتفرج المقابلة نتاعهم. ان شاء الله كما قلت لكم، هذا الشيء هذا الناس تفيق، وخاطرش راهي بلادهم هي اللي في الخطر، واذا راحت الجزائر يا ناس راكم ما تلقاوش بلاد اخرى. انا نقول لكم كيما هكا وانتم دبروا راسكم. الناس اللي يدزوا فيكم يقول لكم خلي تخلى، الناس هذو راهم غالطين. هاد الناس اللي يقولوا حنا نخرجوا وحدنا، بلاد القبائل تخرج وحدها، راهم غالطين، راكم غالطين يا ناس. كيفاش انتم حبيتوا تخرجوا وحدكم؟ كيفاش راح تعيشوا؟ comment vous croyez باللي راح تديو انتم يعطوكم قسمتكم كيما تقولوا انتم البترول؟ ما كاين والو يا ناس، ما كاين والو. حتى السود يقول لكم نخرجوا وحدهم، حتى الشاويه يوليو يخرجوا وحدهم، حتى من بزاب يوليو كيما قال يخرجوا يتقسموا يخرجوا وحدهم. est-ce que هذه حل؟ هذو الناس يجريو على l'indépendance de la Kabylie، نقول لهم ربي يهديكم، ربي يهديكم. علاه واش يقولوا تقدروا انتم ديروا باش كيفاش تعيشوا؟ comment؟ كيفاش اليوم بالبترول والشيء اللي عندنا وكاملين راكم تشوفوا الحليب ما لقيناش. نقول لكم كلمتين هنا، تصبحوا على خير، passez une belle soirée et à demain ان شاء الله. انا عمري ما بيا mais الله c'est pas facile، عندي وحدة عزيزة عليا. حسني عوني وعذريني.